خليني أقول أول نص. على باب حزن انتظرت طويلا، على باب حزن انتظرت طويلا، وملت وقوفي المسافات والصبر والتوق والشعر حتى الوصول، وما مر فود وإلا تسابقت أشتم أخبار قلب مشوق يرى غاية الحب ألا يقول. أنا أكره البوح، أنا أكره البوح، لكن حبك يأمر سلطان شعري عليه ويصلبني إن أبيت المثول. لماذا تعمدت قتل الكلام الذي ما تناسيته طاف حولي؟ أيا غرة الشعر، إنا صمتنا ليرتد فينا صداك العزيز ونحيا برجع الصدى والأفول. طبيبي أنا أجل ما يعني، طبيبي أنا أجفل الناي عني، لأني تغنيت أهواك طيفا وطقسا. إذا حر كنت الغمام، وإن قر كنت الغطى والشمول. فهلا ترجلت، هلا ترجلت، لا خيل عندي لحمل اشتعال سرى في الخلايا، شوق تخبأ بين الحنايا. أبى الحي عن كاهلي النزول، وبالله قل لي إذا جئت وحدي ستأتي معي أم سآتي؟ وخلفي مراسيك والشط عند المساء وذكراك، والدمع هم عصي وخوفي إذا ما بعثت اشتياقي، وما عدت بالقلب خيل الرسول، وخوفي إذا ما بعثت اشتياقي، وما عدت بالقلب خيل الرسول. أعد المشاهد والعروض، أعد المشاهد والعروض، إن الستارة أغلقت. أضحى فؤادي فارغا، بل كدت أبدي ما بهذا القلب من غضب، ولكني أخاف نشوذه. أضحى فؤادي فارغا، بل كدت أبدي ما بهذا القلب من غضب، ولكني أخاف نشوزه. وأنا أطيعك روم قافية التي كذبت علي تمردت، يا حسن أودية التمرد والبقاء، ويا محصلة الفروض. صدق ترابك لم يعد يمي يلاحق فكرة خرجت بها. موساي أنت وقاربي، موساي أنت وقاربي، والقلب يعبر كلما عبرت بنا سفن المحال. يا آمنا في كل شرق يمم الصبح الجمال، يا خائفا عند اللقاء من الأصائل خيطها وهروبها بين الأكف، وحين تحملها التلال في كل قطرة عابد آتيك. أسقي ربعك الظمآن شهد قصائدي، صلي صلي ليبقى في دمي طوفان شعرك، إنني غرقى وشطآني قصية عن ديارك. لا عصا عندي تشق ولا ندائي يستجاب، وكل جيش الخوف خلفي، أني تستحيل وجوفي الوقاد خال. والله لازمني الحنين وما سألت متى تعود، والله لازمني الحنين وما سألت متى تعود. يلمني ذنب السؤال وعذره في أن وقتك مثل سحب الأمنيات، تلم كسوتها سريعا تستدر الغيم، لكن تحلب الحزن المعتق بين نيران وآل. أسميتك الرجل الزوال، وآخر الأشياء فينا ما تمور بنا وتعدو، تقتنينا كاللآلئ والعمارات الشواهق والفنارات العجيبة والرجاءات الكذوب، تحتالنا في غير خبث ثم نعبرها صراطا عاثرين. وفي الميامن وزر أنات تبوح وثقل أنغام تروب، لو أنك استبقيتني يوما لأجمع من دماك رقوق آمال، انتظاري زينتي وتلاوتي في الفجر، ألا يأخذ التيار موجك للبعيد ولا يؤوب. لو جاوزت لغتي مداها عنونتني قوس إعراب يفسر كيف شاء الابتداء، الجر في فقه الصبابة مد أزمنة الرحيل ووقف أمطار الهروب. استأذنتك الروح يوما فاستجب للخاطر الدنف الأشم.
فالأغنيات بناء ضاحية خواء لم تقم، كن أنت أوتادي بها وكن الرجاء. ألم أقل لك أيها الرجل الزوال، ألم أقل لك أيها الرجل بأن ملح الشوق يخنقني يضج، وأنه في غمرة المطر العنيفة لا يطيب ولا يفوت ولا يذوب. لأنك مني، لأنك مني أعد اشتياقي خيولا، وآتي بإرهاب خوفي وإرهاف أذني. لأنك مني أعد اشتياقي خيولا، وآتي بإرهاب خوفي وإرهاف أذني، وأنصت للذهر، أنصت للزهر حتى ألاقيك في روحه. أنت يا حقل دمعي إذا ما فرحت، ويا بعض حزني. وأنصت للزهر حتى ألاقيك في روحه. أنت يا حقل دمعي إذا ما فرحت، ويا بعض حزني. أسايس فيك الصباح فيأبى، أسايس فيك الصباح فيأبى، أقايس فيك النجوم فتخبو. عصي علي الغياب الجهول، وسهل علي انططاءات ظني. عصي علي الغياب الجهول، وصعب علي انططاءات ظني. وهذه يدي أحرجتني لأني انتفضت، تغنيت ألا أجود عليك، تغنيت ألا أجود عليك، وكلي وصال وما زلت يا نبض نبضي أغني. لأنك مني ركعت أقبل ليل القوافي، لأنك مني ركعت أقبل ليل القوافي، لتأتي معي فالدروب طوال وحبل انتظاري قصير ومضني. لأنك مني سلام عليها، وأيان راحت غيومك سلها، أما كنت فيها رزاز وعود ورعد عهود.